هي طلعت من فوق المرمى. مشجع بايرن واحول كمان. هي تسلل. قلت لك 5-0 رح يكونوا اليوم. هي هي المردودة، هي المردودة. هلا فينيسيوس دخل على الخط. حتى اسمه ثقيل. هلا انا ماني مدريدي ولا برشلوني، بس اي فريق بيلعب مع ريال مدريد انا بوقف معه. بتعرفي ليش؟ لان بيقولوا انه الفريق الملكي شيء هيك، هات ايدك والحقني. المهم انا وياك اجتمعنا بهالحلقة ليش؟ لحتى ليش؟ نحدد مين الفريق اللي رح يفوز ومين الفريق يلي رح يخسر. باينتك رح تخسر. هلا بنشوف. اكيد اصدقاء ريال مدريد رح يربح، اكيد انا متأكدة. اكيد بايرن ميونخ رح يقضي على ريال طيب مدريد. اكتبوا لنا بالتعليقات. 3-0. لا مو 3-0، رح نربح نحن عليهم 5-0. طيب اكتبوا لنا بالتعليقات شو ممكن تكون النتائج. خلينا نشوف انا وياكي فالنا يلا لنشوف. للمباراة. هات لنشوف. حبلش من عندي. روح. يلا. نعم. هي التسلل. لا. كورتوا. اكيد هذا كورتوا. كورتوا شللكم اياها اكيد. ايه صحيح. لا لا. اكيد حارس البايرن نطح براسه. هي ضربت بالعارضة. ورجعت لعندي. خدي هي. إيه لا واضح احول. هي طلعت من فوق المرمى. قلت لك. اي هلا لسه بالشوط الاول ايه بعد. okay يلا يلا. مشجع بايرن واحول كمان. شايفة؟ هلا رح ورجيك. قلت لك 5-0 رح يكونوا اليوم. والهدف الثالث، الهدف الثالث. okay هي هي المردودة، هي المردودة. okay يلا روحي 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 روحي. لا خدي هديك. يلا لنجرب. هي لما يبدلوا الاجوال بين الشوطين. ايوه تمام. يلا. هلا فينيسيوس دخل على الخط. لا يا ريته ما دخل. يلا. قلتي لي هديك لما فينيسيوس حتى اسمه ثقيل دخل على الخط. يلا فرجينا شوفي هي. حالك يا يا حرام. لا. لا لا ما بصير. يلا. يا حرام. عن جد يا حرام. طب اعطيني وحده مشان ليك كم وحده معي؟ تنتين. يلا تنتين بتنتين رح okay، ننهي آخر هون. شيء. صارت النتيجة قد ايه؟ 3 1. 1. معي طابتين ومعك طابتين. okay. هي تسلل. لا هي احذر شو لما الحارس بدخل جول بالمرمى. yes. هدف، هدف، الله. روحي yes. 4-2. okay. النتيجة طلعت معنا 4 لريال مدريد و2 لبايرن ميونخ. فيا ترى قديش رح يخسر ريال مدريد من بايرن ميونخ؟ بحبك مدريد. خلينا ننطر المباراة لنشوف.